المقادير وطريقه التحضير. هنا عندي نص ديال الدجاجه، نتوما غادي ديروا الدجاج اللي عندكم، ماشي بالضروري غديروا النص. عندي هنايا البصله، خيزو والبطاطا، والبطاطا حلوة، كلهم قطعتهم طوال. عندي هنايا 5 ديال الفصوص ديال الثومه خليتهم بالقشره، شوية الربيع، عندي الملحة، الخرقوم، سكنجبير، قزبور يابس والبزار، كلهم نص معلقه. عندنا زيت العود والزيت لوسيور. انا هاد الدجاج هذا غادي نطيبو في ال moule ديال الدجاج. بسم الله على بركة الله. غادي نديرو البصله. هنا راه ممكن ديروا اي خضرة عندكم، ماشي بالضروري هادشي اللي درت انا. عندي الخضرة راه ما سلقتها ما والو. هاد الاكلة هادي راه ساهله في التحضير ديالها. صافي درت خيزو والبصله هي الاولى، عاد درت الدجاج، درت الثومه. راني دابا تنستف في البطاطا. هاد العطريه اللي قلت لكم في الاول غادي نخلطو كلشي ونرشو على الخضرة من الفوق. هنا الدجاج عندي انا راه مشرمل من قبل، دابا ندير لكم ان شاء الله الطريقة عما قريب. انا تنشرمل الدجاج ونديرو في الفريغو وقت ما احتاجيتو تيجيني ساهل. صافي هنايا رشيت الربيع حتى هو. غادي ندير 2 معالق ديال الزيت لوسيور، وغادي ندير 2 معالق ديال الزيت العود. فهاد الاثناء هادي غادي نكون انا مشعله الفران باش يسخن. هاد الدجاج هذا غادي نطيبو على عافية متوسطه، ما تكونش مجهده وما تكونش مهيله. صافي بعد ما درت ليه الزيت غادي نجيب كاس لاروب ديال الماء وغادي نكبو عليه. صافي غادي نغطيه بورق الزبدة، الورق ديال الالومنيوم، نغطيه مزيان باش ما نخليش البخار يخرج منه. صافي ان شاء الله وندخلوه للفران. انا هنايا خدا ليا تقريبا شي ساعة ديال الوقت في الطياب. هانتوما كما تتشوفوا العافية راهي مهيله. هنايا فاش تدوز لنا واحد نص ساعة تنهز واحد الموس نبدا نورك عليه باش يدخلوا الطياب، ونعاود نغطي عليه ونخليه يكمل الطياب ديالو. ها هو هنايا بعد ما تيتحمر تنكون نزلته بعدا لتحت ونحمرو مزيان ونقدمو. تنتمنى يعجبكم الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.